السلام عليكم الاخوات ديالي والاخوان ديالي la famille، العائلة نزا ارغان بيو. هانتوما كيما كتشاهدوا، اليوم ثاني عيد ان شاء الله بحول الله. انا واخواتاتي تنقدو هنايا الشوا، ومرحبا بكم كاملين وعيدكم مبارك سعيد. وها هو الاخ ديالي هنا تيصيب لينا الشوا كما كتشاهدوا، واحد الريحة تبارك الله عاطيه، ما نقولش لكم البنات. يا سلام يا سلام يا سلام، ومرحبا بكم اجمعين. واحسن جلسه الصراحة هي فاش كتكونوا جالسين في البلاد. انتم كتشاهدوا يا البنات، كل واحد شنو كيقاد، كل واحد شنو كيصيب. كاين هنا قطيبات ديال اللحم، وكاين هنا الكبده. ما شاء الله ما شاء الله، يا سلام يا سلام يا سلام على الجمال. ومرحبا بالجميع وتحياتي لكم اجمعين. ايوا والبريريد ديالها البنات، انتم كتشاهدوا في الهواء الطلق، بصحتكم وراحتكم. ايوا هنايا كما كتشاهدوا الزوج ديالي كيخولينا البريريد ديالاتاي باش ناكلوا ان شاء الله الشوا، وبصحتكم وراحتكم وتحياتي للجميع باذن الله. هانتو واحد الكويس ديالاتي يا البنات، ما نعاود لكمش. 5 5 يا الله. انتم كما كتشاهدوا ها خيرة الله تبارك الله ما شاء الله. يا الله، ها انتم هذا ديالكم البنات، انا كنهديه لكم، هذا مني لكم. يا الله بصحتكم وراحتكم مع البريريد ديالاتي في البادية في البلاد. وتنتمنى لكم الصحة وتيسير الامور والرزيق وكاع اللي تبليتو ان شاء الله في خاطركم يا ربي الحبيب، وتحياتي للجميع.